السلام عليكم، معكم مطبخ هانية. اليوم مطبخ هانية رانا هنا في مركز الثقافي الإسباني الموجود في حي كلوزيت. اليوم مطبخ هانية جيت بمملحات. عندنا البطبوط، عندنا les manchons، عندنا les pizzas، عندنا هادوما les paniers. ما جبت حاجة كبيرة اليوم، جبت حاجة قليله، ما عندناش يعني مده كبيرة، راح نقعدوا يومين هنايا. الاخت هنا راهي قدامي جابت ديول اللي يسحقوا، راهو جاي رمضان، مرحبا بكم ارواحوا. رانا هنا اليوم وغدوه وحاجه شابه. شوفوا الله يبارك كيفاش محنشه الدور، شوفوها هاد الديول ملاح باش ديروا بهم المحنشه. هاي وهذه طمينه. اختي هنا قدامنا معانا راهي دايرة شبيكه، ناس الجزائر، ناس القعدة، ناس الحطه، ناس الشان والهمه. نحطو في اليوتيوب، عندي chaîne في اليوتيوب مطبخ هنيه، دوك نعطيها لكم تشوفوا. الاخت اللي راهي معانا شوفوا الكارطه تاعها، اللي يحب يكوموندي ولا هايليك. بعد كاين معنا الاخت راهي حاطه طابليات مملك حلويات. اختي جاتنا مشلف، مرحبا بك. ما تلقتيش يعني عاودتي ولا؟ ربي يوفق ان شاء الله. اخي اختي واش راكي؟ واش تكونش؟ واش راكي؟ ça va لاباس؟ كي مليحة؟ لا غير لاباس عليك بخير. ça va هانا نقولوا الحمد لله. شوف بس انت عليك جيتي عندي؟ لا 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 غير ما فقت لكن في ما حبيت. ايه معليش ça va الحمد لله. نقولوا الحمد لله. انا ولينا ما قدرتش نجيب حاجة كبيرة، صافي خسرت ما ناخذ والله ما شي زيادة. ان شاء الله ربي يوفق ان شاء الله. هذه الاخت اللي دايرة هنايا طبيات، شوف رمضان اللي يحبوا مرحبا بهم. بلا peinture، هادو مخدومين بلا peinture. شوفوا الله يبارك ما شاء الله. الاخت اللي معانا هنايا عندها la résine تاع يحطوا فيهم مصاحف القران. هذا الرسم على الزجاج. نصوروا هذا الشيخ. الله يلي النيلية، الله يبارك ما شاء الله. تخدميهم؟ الله يبارك يهبلوا. استناو نصوروا هذه تاع الحايك تاع ناس الجزائر العاصميات، نحطها في اليوتيوب. عندي la chaîne دوك نديرها نبعثها الاخت. انتي نتوما Alger عندكم ما قد تخدموا فيه في الدار؟ Page واسمع. لا كل وحده جاية، احنا خواتات. ايه باش لا باش نصورها يعني نصور. ايه نصوروها باش هكا تبان. هذه تاع الحلي، هادو ما تاع هادو les poupées. Les poupées. هاد الاخت تخدم الحلي وتخدم هادوك البوبيات اللي راكم تشوفوا فيهم، هادو ما كنت تشوفوا فيهم قبيليه. هاي لك طاطتها. صح والله غير شابين يهبلوا البوبيات. يا اخي كيف كيف وحده normal كارطه. عندي la peinture, les tableaux. اه la peinture. Peinture, c'est. On a الاخت اللي معانا دايرة la résine. شابه la résine ديالك، انت تخدميها؟ قالوا لي formation تاعها مليون، صح؟ Plus، كاين les plus كاع. شابه الساعه. الاخت اللي معانا هنايا، شوفوا الله يبارك واش راهي حاطه، راح نحطها في اليوتيوب، دوك نبعثها. خير، سلامه، مرحبا بكم ان شاء الله. الله يبارك، ما شاء الله. ايه دوك نصورها. هادو ثاني شتي شحال شابين هكذايا، هادو تقدري تحطيهم شغل sous-tasse. Sous-tasse, c'est des sous-tasses هادو. ايه هادو c'est des sous-tasses شابين، magnifiques، يعطيك الصحة. نصور لك هادو ثاني. لا لا، ايه هادو شابين، هادو بان تقولي تاع الصح. هكذا 300 دينار ولا 400 دينار. ايه نصوروا هادية. الله يهديك، انتي وين راكي؟ قليعه. قليعه. هاد الاخت موجودة في قليعه، اللي يحب يخدم عندها ولا ها وليك البيانات تاعها هنا، كيف فيها numéro؟ ايه ها هو ال numéro التليفون. مرحبا بكم. هاي شوفوا الله يبارك، انا السوايع شابين، عجبوني السوايع، عجبوني السوايع. هكذايا فيها un cadre ديري آية الكرسي ولا. اه بزاف شابين، يعطيك الصحة. Ça coûte cher هكذا، 500,000، 400,000، 400,000 هذه. اللي يحب يجي يشريها لك 400,000. وهذيك البيضة كيف كيف السماحة. ربي يوفق ان شاء الله، ان شاء الله يجينا الغاشي. هاي الاخت معانا هنايا كالعادة، الاخت راهي حاطة، انا نشيت عليها دوك porte-clés. شوفوا هذه شريتها porte-clés، راني درتها في ال porte-clés. شوفوا هاد ال poupée هذه غير 20 mille. ارواحوا، مرحبا بكم، روحوا تشروا. شوفوا حاجة pratique شابه لوليداتكم المسيد مالك. شوفوا الله يبارك. هاي كيما هادي اللي شريتها انايا، les bonnets تاع الدراري، اللي يحب les gants. ها شوفوا les gants، اه شابين، الله يبارك. يعني نصور. باش ندير la. انا دوك نحطها في اليوتيوب دقيقه، كل ما نصور ونحطوها ان شاء الله. تهالي شوفوا الطبق تاع رمضان، رمضانكم. اني شوف ايه. Spécial رمضان. ايه ها شوفوا الله يبارك، ان شاء الله تكون عندنا معرض واحد اخر ونديرو تاع قبل رمضان. شوفوا هاد les plateaux شحال شابين، شوفوا الله يبارك. شوفوا هادو، شوف شوف. هادو les sous-tasses تاعهم تاع سنيوه. شوف ما شاء الله، ربي يوفقتي. هذه حاطه البلاغي. ما توخدنا في مكيوسه. ليه؟ راح تخلتنا كي هي كي وصفها فلا واش بيهم هذيك، على بالي قالت لي شاي راح خارج. في سوق راحت. خارج قالت. خلاتها وقيلا ما نعرف، راحت العشية نهضر معاها، قالت لي تسنى. هاي الاخت هنايا حاطه سلام اختي، الله يبارك ما شاء الله، كل ما هو تقليدي تقليدي. الاخت راهي معانا، صحتك اختي. هذه هي وهذه الطبلة جاتها شهيرة وجدتها معدك، جات فيها شوية تاع مالك voilà Institut Cervantes. العلم تاع فلسطين تاع اسبانيول مالك. وهذه راهي تشبه l'église تاع البيار، تشبه l'église تاع البيار. وهذه هي الطابله تاع اختي اللي راهي حاطه فيها القفاف، المخايد، tabliers. رمضان رواحوا، مرحبا بكم تشرو، او جاينا رمضان، صحة ولهنا. هذه تاع الاخت تاني راهي حاطتهم pour offrir. هاوليك طابليات، هادو السرابت هادو تاع الحمام، هادو الطابليات. هاوليك بعد ما كملنا الفيديو نولو الطابلة تاعنا، نقول لكم ارواحوا كونوا بقوة. السلام عليكم، الى فيديو اخر.